بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بداية أهلا ومرحبا بنا وأخواتنا الفاضل الأكارم، ونسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نحن الآن بصدد أول بند يتعلق بعلم المواريث، وهو بعد أن يموت الإنسان مباشرة. بعد أن يموت الإنسان مباشرة يبدأ من تركة الميت بتكفينه وتجهيزه. اختلف في هذا التكفين والتجهيز. هل يكون هذا التكفين والتجهيز يعني عندنا الآن تربة وعندنا الآن كفن وعندنا الآن عدد من هذه الأمور، هل يؤتى بشيء غالي باهظ الثمن يعني ثمن كغالي، ولا ممكن يكون مثل سائر الناس؟ فاختلف في هذه المسألة. القول الأول قال يكون حسب يساره وإعساره، كما هو قول المالكية والشافعية والحنابلة، والراجح أنه يكون من غير إسراف ولا تقتير. والدليل أنه يكون من غير إسراف ولا تقتير قول الله تعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. إذا هذه قاعدة عامة لا تتعلق بفقير ولا غني. الأصل في الإنسان هو القصد، القصد في الفقر والغنى، الوسط. لا يوجد عند الإنسان المسلم حالة الإفراط ولا التفريط، ولا حالة الجنوح إلى أقصى اليمين ولا أقصى اليسار. نحن ديننا كما يقول الإمام الشاطبي في الموافقات: نحن ديننا دين الوسطية، دين الوسط، وكذلك جعلناكم أمة وسطا، حتى في نفقة المال، حتى في نفقة المال. أيضا الدليل على أنه لا ينفق الإنسان بحسب يساره وإعساره، وإنما الأصل في ذلك هو الوسط، أن هذا المال أصبح متعلق به حقوق الآخرين. بعد أن مات الميت ما يجيش شخص يجي يقول من الورثة: لا، لازم إن نجيب لأبونا أحسن كفن اللي بمبلغه 3000 جنيه، وأصل أنتم بخلاء على أبينا وأنتم في الحقيقة طامعين. إذا أراد شخص أن يقول هذه المقالة فليكن من ماله الخاص، ليس من مال الوارث، لأن الأصل أن التكفين يكون من مال الميت فعلا، ده الأصل. طب لو أراد شخص أن يزيد على ذلك المعروف فيكون من ماله الخاص وليس من مال الوارث. مال الوارث الأصل مثلا سيتكلف ربما تكفينه وليكن مثلا 200 جنيه. إذا أراد شخص أن يتحمل هذه الآلاف المؤلفة فليكن من ماله الخاص وليس من مال إخوته ولا إخوانه. طبعا بلا شك ليس من نفقات التجهيز الآن ما يحدث الآن من مسألة المآتم والأربعين، وهذا أيضا لا يتحمله أيضا الورثة. ولو حدث أن شخص أراد وأصر على أن تكون هذه البدعة يطبقها، أيضا لا يكون من مال الميت، وإنما من مال شخص من أحد الورثة هو أراد أن يفعل هذا من ماله الخاص. أما مال الميت فهذا أصبح متعلق بحدود معينة خرج عن إطار الميت إلى إطار هؤلاء الورثة. أيضا تقضى ديون هذا الميت بعد أن مات، بعد تجهيزه وتكفينه ونحو ذلك ما يتعلق من حفر قبر وغيره. تقضى هذه الديون من جميع ما بقي من ماله بعد تجهيزه. الخطوة الثانية مباشرة قضاء الديون. قضاء الديون إذا كان في زكاة فطر فرط فيها، كفارة يمين قد لزمته، أو نذر. طبعا ده قول الجمهور، لكن الحنفية قالوا تسقط يعني ما يتعلق باليمين والنذر بعد موته، لكن الراجح قول الجمهور أنها لا تسقط. تخرج من مال الميت سواء أوصى بإخراجها أو لم يوصي بإخراجها، وكذلك الديون التي عليه للعباد. إن كان المال لا يكفي لجميع الدائنين
لها طريقة ربما سنبينها بإذن الله إما الليلة وإما المرة المقبلة. قد يكون يحدث العكس، بدل ما هو تقسم ماله على الورثة فوجئنا أن هناك 10 دائنين، ترك 10,000 جنيه والمبلغ المطلوب منه 20,000 جنيه. كيف نقوم بتقسيم 10 على من يريدون 20,000 جنيه؟ لها طريقة تقسيم وسنبينها ربما بعد قليل إن تسنى لنا. أيضا الخطوة الثالثة تنفيذ وصايا الميت من ثلث المال المتغطي بعد أداء الحقوق المتقدمة. وهنا بنجد أن هذا فقط يكون في إطار ثلث المال. الميت ليس له إلا أن يوصي فقط بثلث المال، ما زاد على ذلك فبإذن الورثة، إن أذنوا فلهم ذلك، إن لم يأذنوا فليس لهم ذلك. إن أذن البعض دون البعض أيضا هناك طريقة من خلالها تحسب كحساب كيف نحسب تركة أذن البعض بوصية معينة ولم يأذن البعض الآخر، أو لو أذن أن وارث يرث زيادة عن بقية الورثة، الأصل لا وصية لوارث، فهذا أيضا موقوف على إن بقية الورثة هو قال فلان الفلاني ياخد أكثر من الميراث لأنه مريض أو هيكمل دراسات في بلد أخرى خلال بلده، فقال فلان الفلاني ياخد أكثر في الإرث. هل هو ذلك؟ الأصل ليس له ذلك. طب لو فعل موقوف على إذن الورثة، فإن أذنوا فبهذا، إن لم يأذنوا فلهم ذلك. إن أذن البعض دون البعض الآخر أيضا لها طريقة سنبينها بإذن الله سبحانه وتعالى بعد ذلك. وهنا أيضا بنجد قبل أن ننتقل للأمر الرابع وهو أن يقسم من الباقي بعد ذلك بين الورثة مسألة تجهيز الزوجة. لو زوجة ماتت هل على الزوج أن يقوم بتجهيزها من ماله أو من مالها إن كان لها مال؟ هذه أيضا مسألة مختلف فيها بين أهل العلم. الإمام أبو حنيفة يرى أن تجهيز الزوجة من كفن وغيره بتكون على الزوج سواء موسر أو مرسل. الإمام الشافعي يرى أن هذا على الزوج إن كان موسرا. أما الإمام مالك وأحمد هذه مسألة غير موجودة في الكتاب لكن أردنا أن نضيفها من باب بيان الخلافات، هو أن الإمام مالك والإمام أحمد رأوا أن هذا يكون من مالها الخاص وليس من مال الزوج. والراجح هو ما قاله بالفعل الإمام مالك والإمام أحمد أن هذا يكون من مالها إن وجد لها مال، فالأصل أن يكون من مالها. وهم استدلوا على ذلك بعدد المسائل والأدلة، وهناك أخذ وعطاء بين أهل العلم في هذه المسألة، إلا أن هذا هو الراجح في هذه المسألة وأن هذا يكون من مالها الخاص. القسم الرابع أنه يقسم الباقي بعد ذلك بين الورثة، وذلك بعد تقسيم كل ما ذكرناه الآن من الديون والوصايا نبدأ بعد ذلك تقسيم المال بين الورثة. لكن نحن نلاحظ أن هناك رواية فيها أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالدين قبل الوصية، حتى أن سيدنا علي بن أبي طالب قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالدين قبل الوصية وأنتم تقرؤون الوصية قبل الدين. الآية تقول إيه؟ من بعد وصية يوصى بها أو دين، من بعد وصية يوصي بها أو دين. طيب إذا من بعد وصية يوصى بها قدم الله تعالى الوصية قبل الدين، مع أن الإجماع انعقد على أن الدين قبل الوصية، فلماذا قدم عندئذ في الآيات الوصية قبل الدين مع أن هذا إجماع؟ فنجد أن هناك من أهل العلم من قال أن هنا لا تفيد الترتيب وإنما تفيد الإباحة، كقول القائل من بعد أحدهما إن وجد شيء واحد أو بعدهما إن وجد الاثنين مما بقي من المال يعطى للورثة على النحو الذي بينه. أولا بنجد من بعد وصية يوصى بها أو دين، أو ها هنا لا تفيد الترتيب، أو ها هنا هي لا تفيد الترتيب، وإنما ها هنا هي وردت على سبيل الإباحة، كأن يكون قائل من بعد أحدهما إن وجد شيء واحد، إن وجد شيء واحد وصية أو وجد شيء واحد كدين أو وجد الاثنين الدين والوصية. لكن القرآن البلاغيات فيه دقيقة جدا،
فالله سبحانه وتعالى لا يقدم شيئا على شيء آخر إلا وله في ذلك حكم. فلماذا قدم؟ فهنا استوقفت هذه الآية العلماء فقالوا قدمت الوصية لأنها غير واجبة على الموصي، أما الدين فهو واجب القضاء، فهذا مزيد اعتناء بأمر الوصية ومزيد حظ عليه. وبالتالي بنجد هنا أن القول الأول أو الأقوال التي ذكرت في ذلك هو أن الله سبحانه وتعالى أراد أن يلفت أنظار الناس أن عليهم أن يعتنوا بهذه الوصية. لماذا يا أخوان الاعتناء بهذه الوصية؟ يعني مثلا من المعروف أن عدد من البلاد قام فيها العلم بشكل رائع جدا عن طريق مثل هذه الوصايا. فلان قبل أن يموت يوصي بأن هذه الأرض يكون ريعها وقف لله سبحانه وتعالى. الأرض وقف وريعها طبعا تبعا لهذا الوقف، فيكون ريع هذا المال يخرج على الفقراء أو المساكين أو ربما طلاب العلم، سواء علما دنيويا أو علما دينيا ونحو ذلك. فبالتالي بنجد أن الوصية غالبا يكون فيها شيء من العناية بأمر المجتمع، سواء مثلا فلان أوصى أن هذه الأرض تبنى مستشفى، أو أن هذه الأرض تبنى مدرسة يكون فيها تعليم العلوم الشرعية أو العلوم الدنيوية أيا كانت. فبالتالي هذا كأن الله سبحانه وتعالى يقول لا تنسوا أيضا الوصية. الأمر الثاني طبعا الدين واجب القضاء، يعني كده كده إنسان سائل الدين له مطالب، ومن يسأل ذلك الدين من الورثة. الدين هناك من يطلبه، هناك من سيسأله الدين، لكن الوصية ليس لها مطالب، لأن الدين حيأتي صاحب يطلب على الباب يقول أنا لي مال، لكن صاحب الوصية ربما لا يعلم أحد إلا شخص واحد، وربما يكتب يكون شخص واحد من الورثة ابن من أبنائه هو الوحيد اللي عارف أن أبوه كان أوصى أن هذا المكان يكون لكذا، وبالتالي ممكن أن يكتب. فالله سبحانه وتعالى قدمها حتى لا يتجرأ أحد على هذا الكتمان. كأن الله تعالى يقول هذه الوصية أنا أوصي بها قبل الدين. أيضا وصية حد فقير ومسكين غالبا، طبعا أوصي بها ليس من باب أنها تكون تنفذ قبل الدين، لكن أوصي بها كما أنتم تعتنون بالديون فأنا أيضا أعتني بأن كل ما يكون من وصية فأيضا يطبق وينفذ ويصرف في مصارف. أيضا القول الثالث أن الوصية حظ فقير ومسكين غالبا، والدين حظ غريم يطالبه بقوة. الدين هناك من يطالب، لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال دعه لما سمع شخصا يطالب بحقه المالي فقال دعه فإن لصاحب الحق مقالا. لكن صاحب الوصية إذا كان فلان أوصى أن فلان الفقير أو المسكين يكون لي مال من مالي تقرص، مش هيجي يخبط على الباب يقول يا اخوانا لا، هم اذا اتوا به اذا يعني قاموا بالذهاب اليه سيأخذه، واذا لم يقوموا بالذهاب اليه ربما لا ياتي اصلا. الامر الرابع ان الوصيه مال يؤخذ بغير عوض، فكان اخراجها شاقا على الورثه، فكان اداؤها مظنه للتفريط بخلاف الدين. الوصيه مال يؤخذ بغير عوض فشق على الورثة ويقولون تحت أي بند فلان يأخذ مثلا، أو لماذا الجهة الفلانية؟ طب ما أي حد يقوم بهذا الأمر. فكأن الله سبحانه وتعالى لما كانت شاقة هي على الورثة أراد أن يذكر الناس بأدائها حتى لا يتهاون أحد فيها، فإن نفوس الورثة مطمئنة إلى أدائه. فلهذا السبب قدم الله تعالى ذكر الوصية على ذكر الدين في اللفظ بعثا على أدائها وترغيبا في إخراجها، ثم أكد ذلك الترغيب بإدخال كلمة أو على الوصية والدين تنبيها على أنهما في وجوب الإخراج على السوية، كلاهما واجب. أيضا هناك مسألة اختلف فيها أيهما يقدم من الديون، دين الله أم دين العباد؟ دين الله الزكاة، الكفارة، النذور، الحج عند بعض أهل العلم عندما قال به، لأن ليس هذا الحج من الديون التي عند عامة العلماء تؤدى من ديون الميت، وإنما عند بعض أهل العلم. وهناك أيضا الديون التي على العباد،
لكن قبل أن ننتقل إلى هذه المسألة، طيب نبين أولا هذه المسألة. المذهب الأول يرى بأن ديون الله سبحانه وتعالى تسقط بمجرد موت المدين، لأنها عبادة لا تصح إلا بنية، وهي غير متوفرة بعد الموت. المذهب الأول يرى أن ديون الله سبحانه وتعالى تسقط بمجرد موت الإنسان. الإنسان عليه زكاة، عليه كفارة، عليه نذر، إذا مات سقطت. وهذا رأي الحنفية. رأي المالكية يقدم دين العبد على دين الله، لأن الله غني والناس هم الفقراء إليه. المالكية يرون أن دين العبد هو الذي يقدم. الشافعية والظاهرية يرون تقديم دين الله تعالى على دين العبد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فدين الله أحق أن يقضى. الرابع وهو قول الحنابلة يرون لا فرق في تقديم أحد الدينين على الآخر، وذلك لعموم لفظ الدين في قول الله تعالى: من بعد وصية يوصى بها أو دين. الأقوى في هذه المسألة أن ديون الله سبحانه وتعالى تؤخر عن ديون العباد، لأن العباد قد لا يسامح، خلاف الحقوق المالية بالنسبة لله سبحانه وتعالى قد يسامح. تقديم ديون العباد أولا، هو يأثم بتفريطه في ذلك، بتفريطه في أداء الزكاة، أو بتفريطه في الكفارة، أو بتفريطه في النذور. وإن كان هو إذا أرادوا بأبيهم خيرا فمن باب البر يقدمون ديون أبيهم التي لله سبحانه وتعالى أولا. هناك أيضا ديون موثقة وهناك ديون مرسلة. هناك دين موثق. الدين الموثق اللي هو الدين اللي هو مقابل رهن، ده دين موثق. هناك ديون مرسلة، زي إنسان أقرض أحد أو أجرة دار أو ثمن مبيع، هذه تسمى ديون مرسلة. ديون الموثقة تقدم على الديون المرسلة. ديون موثقة، فلان قال له، راح لفلان قال له اديني 10,000 جنيه، فقال له طيب أنا عاوز حاجة أضمن بيها فلوسي، فراح أعطاله رهن ده سيارة مثلا، أو أعطاله أرض، فهذا دين موثق. يبقى في هذه الحالة إذا أراد في يوم من الأيام الشخص الآخر أن يضيع الفلوس أو يضيع المال أو عجز عن السداد، معاه رهن يقدر أن هو يبيعه ويأخذ منه اللي هو مبلغه الأساسي، والباقي يقوم بإعطائه لصاحب السيارة أو صاحب الأرض. ده اسمه دين موثق. دين مرسل قال له يعطيني مثلا 1000 جنيه، فقال له خلاص اتفضل 1000 جنيه، ده اسمه دين مرسل. أو اشترى منه أرض، فلما اشترى منه أرض أعطاه له جزء من المال ولم يعطي له بقية المال. في الحقوق المتعلقة بعين التركة بنقدم أولا أصحاب الديون الموثقة على الحقوق المرسلة، لأن في حال لو حصل الإفلاس بنقدم الديون الموثقة على الديون المرسلة. قال: وذلك لأن المتوفي قد التزم المتهم بقضاء حقه من العين المرهونة في حالة تعذر ووفاة، فيلزم الوفاء له بهذا الالتزام. أما صاحب الدين المرسل فلم يلتزم له من شيء معين في التركة، فيبقى حقه مشاعا فيها. حقه مشاعا، الحق مشاع، هيأتي بقى كيف نتعامل مع من كان حقه مشاعا. هناك أيضا الديون المرسلة تنقسم إلى قسمين: ديون صحة وديون مرض. ديون الصحة، إنسان هو قوي البنية وهو يذهب ويأتي إلى العمل، جاء فلان الفلاني عاوز مني 10,000 جنيه، ده اسمه دين صحة. أو جاب شهود وقال لهم إن فلان الفلاني عاوز مني 10,000 جنيه، ده أيضا اسمه دين صحة، كان عن طريق البينة. هناك ديون المرض. ديون المرض إشكاليتها إن ممكن يكون صاحب هذا المال أراد إن هو يعمل عملية بحث لأصحاب الورثة، أو يجامل أحد قبل ما يموت وهو خلاص على فراش الموت، والدكتور قال له مرضك ميؤوس من علاجه، وفي طبيا ليس عندنا علاج له،
فراح الشخص أول ما عرف إن هو أيام قلائل وهيموت، راح قال طيب فلان الفلاني دي قد كده وفلان الفلاني قد كده، وهم ممكن ما لهمش، ممكن يبقى ليهم يعني، ممكن يبقى ليهم وممكن ما يكونش ليهم. لكن احنا الآن وضعنا جانب الحيطة، وضعنا جانب عندنا إشكال في هذا الشخص الذي أقر بأن فلان له كذا أو كذا. أيضا نفس المسألة، شخص في جبهة القتال، هو في القتال قال فلان لي كذا أو فلان لي كذا، هذا يسمى أيضا دين مرض. هل هذين القسمان متساويان أو يقدم أحدهم على الآخر؟ جمهور الفقهاء المالكية والشافعية والحنابلة يرون أنه لا فرق بين تقديم ديون الصحة أو ديون المرض، كلاهما واجب في الطلب. استدلوا على ذلك بأمرين. الأمر الأول أن حال المريض بيقترب فيه الإنسان من الله سبحانه وتعالى، وبالتالي لا يمكن أن يكون في آخر حياته إلا أن يختمها بخير، وبالتالي بالتأكيد الفلوس اللي قال عليها أن فلان دي كذا وفلان دي كذا وفلان دي كذا دي ديون فعلا صح، ما فيش فيها شك. وأيضا الأمر الثاني اعتبروا صحة الإقرار الصادر من المريض، ودي مسألة فيها خلاف واسع جدا بين العلماء، وهي مسألة الإقرار الصادر من المريض، ودي لها أقسام وفيها تفصيل في كتاب الإقرار عند الفقهاء. الحنفية قالوا ديون الصحة تقدم على ديون المرض، لأن ديون الصحة أقوى. قالوا لأن الإقرار في حال المرض به ضعف، بسبب أن المريض ربما أراد أن يتبرع ببعض المال تحت ستار الإقرار، أو أراد يقلل من نصيب الدائنين الآخرين، أو أنه أراد أن يقلل من نصيب الورثة، وعلى ذلك يقدم ديون الصحة على ديون المرض. وعنده ديون المرض هي في حكم الوصايا التي تنفذ في إطار الثلث، وهي مؤخرة عن الديون. ده طبعا من ناحية القياس، وهم تركوا هذا القياس. طب هو عندنا مسألة الآن، قالوا أن ديون المرض في حكم الوصايا التي تنفذ من الثلث. ديون المرض هي فقط في إطار فقط الثلث زي الوصايا. طب لماذا فعلوا هذا؟ لأثر ابن عمر إذا أقر المريض بدين جاز ذلك في جميع تركته. إيه الراجح في هذه المسألة؟ هل يتساوى دين الصحة مع دين المرض؟ الراجح ينظر إلى القرائن للمتوافق. الراجح ينظر إلى القرائن بهذا المتوافق. معنى نشوف المتوافق هذا كان في استقامة، في فسق، في تعاملاته المالية فيها خلل، كان فعلا ممكن بينه وبين أولاده إشكال أراد يحجب، وهذا هو فائدة معرفة الخلاف. يمكن أن نأخذ بقول الجمهور ويمكن أن نأخذ بقول الحنفية. متى نأخذ بقول الجمهور؟ إذا وجدنا الملابسات جيدة بالنسبة لهذا الشخص الذي أقر أن فلان له كذا وكذا وكذا، إنسان على استقامة وعلى خير وأراد أن يرضى الله سبحانه وتعالى فأقر بكل الأموال التي عليه. إنسان آخر معروف عنه الظلم بينه وبين أولاده وبين إخوته وبين الناس، وهو لا يهمهم من يأخذ أكثر من يأخذ أقل. ففي هذه الحالة القرائن هي التي تقول لنا يمكن في هذه الحالة أن نعتبر ديون الصحة ديون المرض مثل ديون الصحة، أو أنها في المرتبة الثانية، وبالتالي تنفذ في دائرة الثلث وليس في سائر كل المال. هنا مسألة، وهي مسألة التي قلناها منذ قليل. إنسان مات والديون كثيرة والمال اللي تركه قليل، ماذا سنفعل عندئذ؟ هذه لها طريقة في الحساب أو طريقتين. هنا بالمناسبة نحن في علم الميراث هناك طرق كثيرة في المسائل الحسابية، لذلك ممكن هنجد بعض إخواننا ما شاء الله متقدمين في الحساب جدا، أو ما شاء الله خارجين كليات الآداب قسم الرياضيات أو علوم قسم الرياضيات، دايما لما بنيجي نشرح مواريث بيطلعوا لنا بطرق مختلفة من الأنواع. يقول لك فلان طب أنا عندي طريقة كذا وأنا عندي طريقة، كل هذه الطرق تؤدي إلى هذا. لكن هذه الطرق التي نشرحها الآن يعني بعد تقريبا اطلاع على كل الطرق هي من الطرق التي نقول عنها أنها متقنة جدا، يعني أنا تحسب بفضل الله سبحانه وتعالى حتى القروش اليسيرة جدا. هو في النهاية بيتبقى في بعض الأحيان حوالي جنيه،
وده طبعا او 2 جنيه، ده الاصل فيها التسامح بين الورثه. الاصل فيها يعني ساعات بعض الاحيان بنجد ان في حوالي جنيه تقريبا او 2 جنيه او جنيه ونص او 90 قرش او 80 قرش في الحدود دي تقريبا، فالاصل طبعا فيها التسامح، ده الاصل فيها. من احد هذه الطرق التي سنقسم بها هي طريقه الاختصار، والطريقه الثانيه هي طريقه جمع كل المال ثم تقسيمه بعد ذلك. مثلا لو مات شخص وكان عليه ديون 4000 وكان ترك فقط 2000 جنيه، وكان هناك 5 اشخاص، الاول ليه 1000 والثاني 1500 والثالث والرابع والخامس ليه 500 جنيه، وكان اللي تركه بعد التجهيز والتكفين وكل شيء فقط 2000 جنيه، يبقى اصبح الان هو عليه 4000 وساب 2000 جنيه فقط. واحد عاوز 2000 او واحد عاوز 1000، واحد عاوز 1000 ونص، والثلاثه عاوزين 500. الطريقه الاولى بنقول الاول عاوز 1000، الثاني عاوز 1500، الثالث والرابع والخامس عاوز 500. فاول طريقه اللي هي طريقه الاختصار المعروفه ان احنا هنختصر هذه المبالغ بالقسمه على 100، هيبقى 10 15، كل واحد من 3 التانيين ليهم 5، بالقسمه على 5 في الاخر هيطلع لنا 2 و3 1. هنجمع السهام هتبقى 8. هنبدا نقول 2000 اللي هي نصيب الاول اللي هو المفترض عاوزه، في 2 اللي هو قيمه سهمه على مجموع السهام اللي هي 8 هيطلع 500 جنيه الاول، والثاني 750، والثالث والرابع والخامس 250 جنيه. يبقى اصبح ان بعد ما كان عاوز الاول 2000 جنيه اخذ كام؟ 500، والثاني اللي هو المفترض دي 1500 اخذ 750، والثالث والرابع والخامس بعد ما كان عاوز 500 اخذ 250. الحل الثاني ان احنا بنجمع كل الديون اللي هي 1000 1500 و3500 بنجمعهم وتوصل في الاخر 4000 جنيه. بناخد نصيب صاحب ال1000 2000 في 100 في 1000 على ال4000 اللي هو نصيب كل. لكن كيف اللي هو كان عايز 2000 كيف 1500 واللي هو عايز 1000 ونص 1750؟ الثاني اللي هو ليه 1000 ونص لو خد 750 يبقى خد نص المبلغ، الاول لما خد نص المبلغ هياخد 1000. تاني خلاص تاني الاول ليه 2000 1000 واحد 1000 واحد الاول ليه 1000، الثاني ليه 1500، الثالث والرابع والخامس ليه 500. وصلت؟ يبقى المبلغ 3000 مش 4000. هو مات وعليه 4000. طب اذا التركه بعد 1000 و1500 2500 و500 يبقى ده 3500 3500. طيب في حد تاني عنده مسألة مشكلة؟ هي دي مسألة مش تبع مسائل الميراث يعني، هي دي مسألة متعلقة بكيفية تقسيم الديون في حال إذا كانت الديون لا تفي لجميع الدائمين. لكن من الأهمية أيضا أن نعرفها، وبالمناسبة هذه أي أحد ممكن يحلها. يعني بالنسبة لهذه المسألة مسألة حسابها سهل جدا، أي حد يسأل هو يحسب. لكن إحنا قلنا أيضا من باب أن ممكن تكون الرياضيات نحن بعاد عنها شوية منذ زمن الدراسة، فقلنا أيضا ربما ننشط الأذهان بالاتيان بأكثر من طريقة لطريقة حل هذه المسألة إذا كانت هناك ديون كثيرة والمال قليل. هو لو سامح جزاه الله خيرا، لو لم يسامح حقه. نعم. هنا في مسألة، هل يلزم الورثة أن يستكملوا هذا المال أو لا يلزمهم؟ على خلاف. البعض يرى أنهم يلزمهم أن يستكملوا هذا، والبعض يرى أن هذا لا يلزمهم. لكن نحن نقول أيضا من باب الوفاء ومن باب البر أن يستسمحوا الناس، إن سامحوا فبها ونعمت، إن لم يسامحوا فيؤدوا هذا المال من باب البر. الراجح أن أداؤهم هو من باب البر وليس من باب الإلزام. ولكن يعني شخص لا يفعل هذا فهو في الحقيقة عنده إشكال أنه يترك أباه هكذا ربما يعذب بهذا المال، لأن الإنسان يغفر للشهيد كل شيء إلا الدين، هذا ليس من الوفاء. لكن الراجح أن هذا ليس من الزنا، وإنما هذا من باب البر. تتكلم عن الموضوع زيادة الدين ده
يعني الأول لو 1000 والثاني نعم يوزع على حسب كل قدر دايما ما يوزع على حسب بقى كل طريقة. الطريقة الثانية هو احنا قلنا واحد ليه 1000 واحد ليه 1500 والثالث والرابع والخامس كل واحد منهم على انفراد ليه 500 جنيه. فبنبدأ نجمع المبلغ كله، عرف ان هو 4000. طيب صاحب ال1000 هو المفترض حساب كام؟ 2000. هنضرب 2000 في ال1000 ونقسمها على مجموع المال اللي هو المفترض عليه اللي هو 4000. هيطلع لنا ايضا نصيب كل شخص من اصحاب هؤلاء. طب احنا ممكن ناخد اختبار سريع ولا نخلوا الحل هذا؟ طب لو مات شخص وكان عليه 5100، مات شخص وكان عليه 5100، ترك 4000 جنيه فقط. كان واحد عاوز 1500 وواحد عاوز 2400 وواحد كان عليه عاوز منه 1200. كيف نقسم المال على هؤلاء الثلاثة؟ يبقى أصبح المال اللي عليه 5100 وهو ترك 4000 فقط. كان واحد عاوز منه 1500 وواحد تاني عاوز منه 2400 وواحد ثالث كان عاوز منه 1100. كيف يمكن أن نقسم هذا المال على هؤلاء الثلاثة؟ لا بسرعة في حلتها أمير. لا طبعا كام؟ اتفضل يا أكرم. تمام تمام صحيح. معلش الحساب. طيب عملت ايه يا أكرم؟ كل واحد كل فترة مثلا ليها 500 والمنها الثانية فرق هناخد 1500 على. طيب واضح ان اخونا حازم حلها بطريقه ثالثه وطريقه ميكس. طيب هي دي طريقه ايضا ثالثه. طيب احنا نشرح الطريقه دي ولا خلينا بالطريقتين دول بدل ما احنا نوصل على الكلام؟ طيب اتفضل يا عادل. طب في سبوره؟ في سبوره ايوه. سبورة كانت سبورة تبين الشغل. طيب اتفضل يا عادل. طيب الحل الثاني هو رصيد صاحب الدين الأول. الثالثة في 1000 على المبلغ. لو 5000 يطلع الرصيد الأول 1376 مفيش قلم؟ طيب كويس. اتفضل. الرصيد الثاني هنجمع الثالث كان المفروض هو 4000 في هو 5000 جنيه اللي عليه عاد رصيده على 5000 طيب اتفضل. طريقة رابعة. تمام. نقسم 4000 اللي هو ضربه على المبادئين اللي عليه. يعني نسبة الهوية اللي هو كل واحد هيطلع له. جميل. حد عنده طريقة سادسة؟ جميل يعني. واضح ما شاء الله حاجة رائعة. طيب في حد تاني طب حلها غير أخونا حازم وعادل؟ في حد تاني حلها؟ اتفضل. نفس الحل اللي هو حضرتك حساب قانونية الأول. تمام. 15 زائد 24 زائد 12 51. تمام. ال 4000 على 51 كان يطلع على 48 ويضرب في كل. هي طريقة اختصار. تمام. طيب يبقى واضح ان احنا معانا اكثر من طريقة اختصار. الطريقة الثانية ان احنا هنجمع كل المال الموجود معانا اللي احنا ذكرناه الآن. احنا ذكرنا ان هو مفترض كان عليه 5100 ونبدأ من خلال 5100 نشوف نصيب كل واحد. وبعد ما طلعنا مثلا 1500 هنضربهم في ال 5000 هنقسمهم في الاخر على 5000. نضرب في المبلغ اللي هو اللي تركه في المبلغ اللي هو لدى كل شخص في المبلغ اللي عليه كله. المبلغ اللي هو عليه هيطلع لنا في الاخر نصيب كل شخص.
طيب في حد عنده غير واضحه دلوقتي؟ طب ناخدها خطوه خطوه. احنا قلنا الان ان هو ساب وترك 5100. خلينا نقول على الطريقه اللي احنا شرحناها، اخر طريقه اللي هي ممكن تكون اسهل طريقه. طيب واحد المفترض الان ليه 1500، والثاني ليه 2400، والثالث ليه 1200. مجموعهم يعمل كام؟ 5100. ده المبلغ اللي هنقسم عليه كل اللي هو جاي. طيب يبقى نصيب صاحب الاول اللي هو عاوز 1500 هنضربهم في ال 4000 يطلع كام؟ نعم 6 مليون. ونقسمهم على 5100. 1176 و4 يبقى ده كده نصيب صاحب مين؟ 1500. الثاني 2400. 2400 لا 2400 في ال 4000 صحيح على 5100 يبقى كام؟ 182. جميل. يبقى فعلا 1882 و3 او 3 قروش. الثالث 1200 4 على 5100 هيجيب 941. صحيح يبقى 1200 في 4000 ونقسمهم على 5100 هيطلع لنا 941 و7. على كل الاحوال اي طريقه سواء اخوانا كلها رائعه وصحيحه، لكن المقصود ان احنا بناخد الطرق السهله اللي من خلالها ما بيبقاش فيها اي اعمال ذهني كده. طب ممكن ناخد بعض الامثله نحلها في البيت ونشوف من اخواننا كيف ناخد مثالين. لو واحد مات وكان عليه 7000 جنيه، واحد مات وكان عليه 7000 جنيه وترك 5000 جنيه فقط. كان واحد عاوز منه 3000 وواحد تاني كان عاوز منه 2000 وواحد تالت كان عاوز منه 1000 وواحد رابع وخامس كل واحد فيهم على انفراد كان عاوز منه 500 جنيه. ناخد مثال آخر أيضا برضه ده إن شاء الله نحله في البيت. واحد مات وكان عليه 10000 جنيه وترك 8000 جنيه. كان واحد عاوز منه 3500 3500 والتاني كان عاوز منه 4500. الأول كان عاوز منه 3500 والتاني كان عاوز منه 4500 والتالت كان عاوز منه 2000 جنيه. كيف يمكن أن نعطي نصيب كل والد والأب؟ تمام؟ إن شاء الله يا رب نفس الموضوع نفس الفكرة. نعم. طيب التاني السؤالين ناخد أجزاء. الأب واحد ترك المفترض عليه 7000 وترك 5000. واحد كان عاوز منه 3000 واحد تاني كان عاوز منه 2000 واحد تالت كان عاوز منه 1000 واحد رابع وخامس كل واحد على انفراد كان عاوز منه 500. المثال الثاني واحد ايضا مات وكان عليه 10000 جنيه ترك 8000 جنيه. واحد عاوز منه 3500 واحد كان عاوز منه 4500 وواحد تالت كان عاوز منه 2000 جنيه. ايا كانت الطريقه للحل يا اخوانا المسائل لا اشكال في ذلك، سواء كان اي طرق من الطرق التي طرحت سواء ذكرناها الان او بعض اخواننا اقترحها. طيب بعد ذلك اركان الميراث نرجئه للمره المقبله باذن الله سبحانه وتعالى، وهو ما يتعلق باسباب الميراث وموانع الميراث نرجئه باذن الله سبحانه وتعالى يوم الاربعاء المقبل باذن الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خير واحسن الله اليكم.